Marocco سيهام العزيزه. لينا ما كاينش معاه وما كاينش معاه من لينا، ما كاينش معاه. صافي الامور غاده. شروق توصلت بالرقم ديال الهاتف في العشيه. هاي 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 على نورة الحياة. هاي هاي شو الدخول، شو الدخول الملكي. 1 2 3 بن كتسلم عليك بالطوموبيل ديال الرملة. هاي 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 لاباس اختي، بقى معنا شويه. انا خذي لي الراحه ديالك، خذي لي الراحه. شوفي بشويه عليك. ما تمشيش، خذي راه شوف بقاي معانا، بقاي معانا، انت راك معانا. لينا ولينا ولينا، رحبوا لي بلينا، الله يرضي عليكم، عزيز عليا السيد هذه. يلا تكويسوا ال partage، وتحيه خاصه، شاركوا في قلب الاشتراك الفاميلا رجاء، شاركوا في قلب الاشتراك، خاصنا نوصلوا ل 1000 قلب. عندنا 800، حنا عندنا 1200 دابا، 1200 normalement. بالعقل بالعقل، خاص 200 واحد فيكم يشارك لي في قلب الاشتراك، ساهله. ويلي ونوارة دير لك abonné نوارة، ممكن تعمل لي اضافه السيد. شوفوا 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 الاداب، شوفوا عباد الله الناس مأدبين. علاش كنقول لكم الناس اللي لاباس عليهم راه مأدبين. عطاتني سياره رمليه وقالت لي ممكن تعمل لي اضافه، ما خبراش انا الاضافه درتها لها بمجرد الاحتياط طوموبيل ديال الرمله، ما خبراش اختي. واضافه و appel vidéo، حنا مالنا، حنا مرحبا، على مالنا حنا اش خاسرين؟ ما خاسرين حتى شي حاجه. مرحبا. واحد مشى ضرب البيره ومشى تابع زنطيطه ومشى مع المالينوت وجا عند مرتو قال انت من نهار تزوجت بك، من نهار تزوجت بك ما شافت الرباح. راه هي اللي ما شافتش الرباح، مجوجه بميسي كريستيانو كان كيلعب في البرازيل ولا في الريالو، مجوجه مالينوا مصدع عليها راسها. تحيه اختي خديجه من الكبار العزيزه الغاليه، دخلت عندي الملائكه انا. شفتك العزيزه، شفتك. هذه حقيقه حقيقه. علاش حنا غنمشيو دابا؟ الراجل خاصو يفهم، الراجل خاصو يفهم، ماشي عفوا الرجال الشميت خاصهم يفهموا على ان اي حاجه كتغضب مرته راه كتغضب رب العالمين. المراه ما كتبغيش تخان، وهادشي كيغضب الله. المراه ما كتبغيش رزق ولادها يمشي للبراني، وهادشي كيغضب الله. راه قال لكم خيركم خير لاهله، الله سبحانه وتعالى خيركم لا قولة الله اكبر لاهله. انت الجيران كتعطيهم، خواتاتك تعطيهم، صاحبك تعطيه، صاحبتك توقف معاها، الناس اللي خدام. انت البطال، البطال الوهمي، ولادك مسامح فيهم. مرتك تقول لك انا مريضه، تقول لها ما باغي ناكل. كاين اللي مرته الا مرضت كتبكي من الداخل، تبكي من الداخل. المراه مريضه صاحبي، مريضه مريضه مريضه، كتبكي من الداخل. هو ينقر، كينقر، هو كينقر. كاين اللي كتخاف دابا، كتشوف فيه تخاف تقول راجل انا مريض، تخاف. خاصو تيشوف لها هي مهرسه من مرودها ولا مهرسه من فرقشها ولا مهرسه ولا مقطعه لها ودن من هنا، عاد باش تقول لك راه مرتي مسكينه ضربه طوبيس. ما عمرك شي واحد، انا شفت شي واحد قال لك مرتي راه مكتئبه ولا انتانه، كيقول لك مرتي طاحت من السطح، مرتي طاحت من ال potager ديال الكوزينه، مرتي خرجت من الطوموبيل ضربه موطور. صافي هادو هما المواصفات اللي خاصو هو يقرب مرتو. راه مسكينه توفات، خاصني نمشي نعمر الدار ناخذ لها بخاطرها. واعر حميد كي داير خويا؟ بخير. لا لا مالك هذيك وهذيك الصقعه مشات توصل الدري للمدرسه دخلت فيها كرويله، هادشي اللي كتسمع. وهذيك الناريات مشيت تغوتوا عليا كنت في الخدمه وينقر. ما عيب صاحبي والله العظيم الا كيبقى فيه الحال، وحق الله العظيم. واللي كيضربني في خاطري شنو هما انهم كيقادسوا المراه الاجنبيه، كيقادسوها، كيقول لك شو العيالات كي دايرين. هذيك راه لمك تجيب الصاحب حداك ولا دويتي تبول عليك، تبول عليك. راه كندوي بمفردات باش يوصلك الحركه. كيقول لك شو العيالات كي دايرين، كيتزوج باجنبي. راه اللي كيضربني كتشوفوه، كتكونوا مسافرين وفي الصيف كتلقاي دري صغير مجوج بمراه كبيره اجنبيه، كاينه ما كايناش، ملبسها الشورط وهازه الشكاره وغادي معاها حداها لمو بحال الكلب، ما يقدرش يديرها. بنت بلادو يلبسها بما يرضي الله وغادي وراها ولا قدامها. ما كيبقاو لا مبادئ لا اخلاق. اش كاين هادشي ولا ما كاين؟ هي اللي كتجرو la zone ديالها. كيمشي يتزوج باجنبيه كيولي داير هو الراسطه ولا كيدير شي حسانه ولا يوشم هنا في يدو باش يبين على انه cool. هو راه مخشي فيه القالب، فهمتي؟ كيبغي يبين راسو راه واعر، وراك مدي الزبل. بنات الاصل واعرين عليك، هادشي حقيقة. كاين انا شفتهم بعيني، والله شاهد على ما اقول. كيتعوجوا في العراس مع الشيخات بحال العيالات، وهما نفسهم كيقول لك انا ما عنديش المراة اللي تعري شعرها، وكيعير ومرتو اللي مقطعين وعيالاتهم يحشموا، ويقول لك انا ما عنديش المراة اللي تعري شعرها. ياك ما اختلفناش، مرتك ما عراتش شعرها ولبسات داكشي اللي كترضيك، ملي كتقول لها عطيني نمشي عند امي كيعطيها 1000 ريال، وكيربط لها الحمار مع الكرويله ولا دوك يضرب. ورانا الباشا، وحضرت في كباريات في المدينة، دراري كيعلقوا بالفلوس، امواتهم ما عندهم ما يلبسوا، والله شاهد على ما اقول، امواتهم ما عندهم ما يلبسوا، امواتهم بحال الطلابات كيعلقوا. تحية عبد القادر طانطان درب سلطان، عبد القادر ولد فلاطان، سمير ولد الهيطوكي العمعومي الهبهوبي، كيعلقوا الفلوس. امو ما عندها ما تلبس، ومرتو مسامح فيها، والورقة ديال الماء والضو كتجي حمراء، وولدو كيقرا قرايه ديال واحد ما فحالوش، وال dessert ما كتاكلو مرتو الا عند امها وباها، حيت هو كياكلو في القطعة يوميا، ما عندو ما يدير به. شفتهم بعين الحقره، شفت الحقره والله مليتها انا، والله تمليت الحقره. بنات بلادي كيتحقروا وباغيين يبينوا ما خيبات وواعرات، ما عشتو ولا عشتو. بنات بلادي اشرف من الشرف وتاج على ريوسكم، والمالين واللي قال شي حاجة نجيب ليه شي مراة من شي بلاد اخر، ولا كان راجل يمسها، الا كان راجل في البلدان ديال العالم الحق عند الكلب والمراة وما عندش الراجل، والبلد اللي عنده فيها الحق هو حاضر العيالات. الكلب والمراة عندهم الحق على الراجل في البلدان اللي كيتمناو الشميت يمشيو ليهم، الشميت كيتمناو يمشيو ميريكان ويمشيو لاوروبا، الحق تما عند الكلب والمراة وما عندش الراجل. وكيجيو هنا البلاد اللي فيها الحق والراجل عنده حقه كيحقروا فيه العيالات، كيحقروا فيه العيالات. العيالات باقيين محقورات، باقا ما قاده لا تنفس لا تاخذ قرار، وكيصفقوا يقول لك انا الله يعفو عليا من هاد البلاد، الله يعطيني معاهم شي كاوريه، والله يا امك تتنوض تجفف، ولا ما جففتيش انا وانت، والله يا امك ودير ها ولا ها، حيت تبيتك في الطونوبيل الا كان عاد بوك شي زهر، اما لا تبات حدا الكلب، حدا الكلب تبات. وشوف تشوف، وهذا الشيء راه قالوا لي الدراري عايشين في اوروبا اللي واخدين نصرانية استراليا، ياخذ على قبل الاوراق كيخلص، وكتقول لي c'est un ami، هذا ami ديالي، نضربوا الكاس في الدار، وانت جلس تفرج في التلفازه ولا يجي يضرب الكاس. وحده صيناك ومحترماك ومقبله الهاتره ديال امك ودايره الخاطر للمالين وديال اختك، والمتفتف ديال بوك تا هو ما كاين باس مدوزاه مع العرام. تجي تقول لك اسيد الرجال انا باغا نمشي للحمام، تقول لها يلاه مشيتي، باغا نمشي نشوف امي، مالك تي كل ساعة غادا جاية. هادشي ماشي حشومه، ماشي عيب، ماشي عيب، باقي حنا بحال ما حقرا، بحال ما كنحقروا عيالاتنا. علاش نحقروا على عيالاتنا؟ علاش نحقروا خواتاتنا؟ علاش نحقروا خواتاتنا؟ بغيت نشوف هنا علاش حنا كنحقروا خواتاتنا، علاش؟ وملي كتضرب لك حجبان كحلين وكتصفيه الشعر كتعطيها التيساع. دابا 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 هذيك اللي لابسه بحكم خدمتها ومربيه وداخله سوق راسها، وهذيك وفين، وهذيك اللي خارجه ضاربه ديال ما لابساش الكرسون وجامعة شعرها ومصفره وضاربه لك حجبان كحلين، والله ما يقد يفسفس عليها ولا يهضر عليها، يساوي تشطق على ديال المود ديال الكوميساريه قسما بالرب. الا شفتوها بعينيكم هذه والله لا قد يدوي معاها، يقول لي يقول لك ندوي مع البقنيه هذه، ما عندي ما ندير بها، حجره يشدوها، كنخافوا ما نحشموا. انا كنشوف هادشي، انا كنشوفو في الواقع، انا كنشوفو في الواقع. وهذيك اللي مسكينه فهمتي. خدامه في شي بنكه ولا خدامه في شي concept ولا خدامه معجمين بها مقطعينه، هذيك اللي عندها الوالدين محترماهم وعندها الخو دايرة بحسابهم. واش نقول لك اخويا، باغيين ياكلوها، عارفين ما تادي ما والو، مسكينه باغا السلم والسلام. وانا ريش دايرين لها باغا شي غوتو المالين وتينبحو نعاود لك تبكي. وحده ضاربه كولون وتوني ديال شي فرقه وسبرديله وغادا في الشانطي، غادا في الشانطي ولا راكبه على سي 90. دوي معاه، دوي معاه سيدو قدوكا والله دوي معاه، تيكره انه راجل للاسف. طلب واحد اللبقه ما اتى بها زمان، ما اتى بها زمان. تولي تتقول انا مالي والناس يعيبوا عليك، يقول لك واش انت مسطي كدوي معايا. وبنات الناس يبداو ترى ما بقاوش العيالات. علاش؟ حيت حنا للاسف مع الرابحة، حنا مع الرابحة. يبان لك راجل حاكر المراة يقول لك الله اعلم ما عرفتيش بيناتهم، العيالات راه غدارات. يشوفوا مراة حاكره راجل يقول لك اخويا بيناتهم ما عرفت حتى هما راه رجاله طغاو، هو باغي يبعد من الصداع. ايوا ما كاين باس، حنا شوفوا حنا كنفوجوا عليكم شوية، فهمتي؟ كنفوجوا عليكم باش تبرد لكم هذيك النار اللي في قلوبكم. concept ديال كمال الباشا يشهد التاريخ على انه كارما العيالات ولاو كيشوفوا اذا عمت هانت ونسايسو سايسو. وشوفوا نصيحة مني، اللي عندها راجل كيضرب عليها السرويه ويخليها ناعسه في دارها ومقابله ولادها، تقدم لي التحية وتهلا في راسها وتزور راجلها عندها، تحييه وتقدم ليه التحية وتهلا في راسها وترغب راجلها فيها. الاهتمام عند الراجل راه هو احترام الافكار والعقليته وشخصيته، هذاك هو الاهتمام. نتوما عندكم الاهتمام بالسمع واللمس، حنا عندنا باحترام. عقلوا على معليش معليش.